سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كل هي إلى الله أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلا رسل فآمنا به ولا نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله سقطا وأن ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يقولون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأن لما لمسنا السماء فوجدناها مليت أرسا سديدا وصهوبا وأنا كنا نخوض منا مقاعد للسمع فمن يستمع لنا يجد له نصيبا رصدا وأن لا ندري أشر ولد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رصدا وأنا منا ظالمون ومنا دون ذلك كنا ترابك كدادا وأن ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه أربا وأن لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف يخشى ولا رصدا وأن منا المسلمون ومن القاسطون فمن أسلم فأولئك تهزوا رصدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم عتبا وإلا استقاموا على الله لا أسقينه معهم غدقا للنفس في يوم يريد عن ذكر ربه يسلوكه عذابا سادا وأن المساجد الله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما كما عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رصدا قل إني لن يجرني من الله أحدا ولن نجد من دونه ملتحدا إلا ملكا من الله والرسول بصلاته ومن يريد عن ذكره ومن يعص الله ورسوله فمن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا ويقولوا عددا قل إن أدري أقرب ما توعدون أم يجعلوا له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأتى بما لديهم وأحصى كل شيء مددا. بسم يا حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا وإن ناصية الليل هي أشد وقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وأجرهم أجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنزلا وجحيما وطعاما ذا قلة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم
رسولا شهيدا عليكم فأرسلنا إلا فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا والسماء مفطر به وكان وعدوا مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ساء الليل وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما يسر من القرآن علم أن سيكون منكم الله وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا إلا أنفسكم من غير يجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد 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 صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله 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 سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر آمين آمين برحمتك يا رب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.